قالت لي بابا شوف لي شي حاجة من غير البنان. عباد الله، ها الجزائريين راكم محنين، راكم ضايعين، جيو عيشوا عندنا في المغرب لان المغرب عظيم. تعرقوها بنانه وجوه تماره. السلام عليكم. شفتوا البنانه تاعنا ولا في ما دايرة؟ شفتوا ولا حبه بطاطا خويا شي بنانه. انا عييت نميز هذه واش هذه واش هذه واش. لا اله الا الله رسول الله، هذه بنانه. السلام عليكم. اول حاجة اللي بغيت نشير ليها. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واش بيك مروكي؟ قول لي واش بيك؟ جيب لي في البنان بصح هذيك بنانه عليكم، ديك بنانه عندكم تاع سبع حبه بطاطا. هو يفتح فيها يده بعدها خلاص في يده. كي تنحي القشرة ما تلقاش باقا، تلقى الجو تاع البان وشاريها وتزيد لنا فيها. شوفوا البنان تبارك الله في الساشي، شوفوا البنان تبارك الله. على تبطلنا النيفو. على انا ملي درت لكم تاع الحليب 5 شكاير بشكاره خلاص فماك خلاص. غير الاخر قال لي تفاهمت مع مول الحانوت خلاص خلاص. هذيك بنانه بصح مروكي حبه بطاطا شي مدورة هذيك بنانه كتوري فيها للناس وشوفوا عندنا البنان. وهذاك اللي عنده السنادر وياكل فيها هذه وعندها مر وعندها قال لك عندنا الحمد لله عندنا البنان بصح واش تقول قاعد ياكل كي السيريه تقول jamais شاف البنان. بنان فاكهة وقيله اللي ما نخسروش فيها كاع حنا les Algériens هي البنان. واش بيك؟ قول لي واش بيك يا واسمك يا هرباز نبيج واسمك. لا جبت لنا sachet تاع بنان. واش بيك؟ واش بيك؟ حاب تشوف بنان في الجزائر؟ انا حلفت باش ما نحلبكمش، نبقاو تشرو كلش غالي ياك. والجيريا ما يحلبكمش. على حنا ما نجبدوش نقول لكم البنان بثمن رخيص وتاع l'importation في الشباب. حبه واحدة دير ربع من الحبة بطاطا تاعك. اي روحوا نوري لكم بنان نحلبوكم فيه باش تبلعوا ذاك الفم، هذاك الفم باش يبلع ومن بعد ربي يعمل تاويل. اي روحوا نشوفوا ونجوا نشوفوا البنان، البنان في الجزائر. وصلنا خوتي عند البنان. لا طيحنا في المستوى، على مستواكم نض تهبطوا فينا لتحت. على عييتوا بصح باش دورتونا ليكم، عييتوا. راه نجيبوا لهم البنان. هيا السلام عليكم. شراو بنان خا، اعطينا 30 mille. يا الله. الله يحفظك خويا العزيز، صحيت. يا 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 يا. يا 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 المروكي واش درت فينا هاي. بنان تهضر لي على البنان. خاوتي شفتو قبيلة البنان اللي وراه لكم المغربي 23 تاع كوستاريكا. هذا الخير كاع ب 30 mille. البنانه هذه دير الربعه نتاعو اللي وراها لنا قبيلة. الله يهديكم. على بالك علاه احنا les Algériens نقولكم شبعانين، كاين كلش، كاين كلش خويا، كاع الخير كاين. ها هو les bananes، وانا هذا البنان ما ناكلوش، نعطيه للقطوطه دوكا ياكلوه. دوك نشوف كاش قط نزيد كاميريه لكم، نعطيه لكم. Mais grave، صح grave، والله غير grave. اللي انت تبقاو هكا، اللي انت زعما اللي انت تبقاو هكا ودينا في رواحهم، دينا في رواحهم. حنايا وهاك البنان ويجبدوا لنا ذيك الحبة بطاطا تاعهم. خاوتي، كل البنان مروكي، كل البنان ها هو ب 20 mille، ها وليك 20 mille algériens تاع كوستاريكا اللي انت ما تاكلوش في les hôtels تاعكم. ما كاش البنانه قد منها. شوف شوف، شوف الاخر فتحها، الاخر فتح هذاك واسمه هرباز، فتحها ذابت له فيه قبل ما ياكل. والله يا خوتي غير ها قبل ما ياكلها، قبل ما ياكلها. شوف البنانه كيف دايرة اخويا، شوف هذه اللي تشوفها في الميكي وكاع، هذه في الجزائر برك كاينه. شوف كيفاش دايره، شوف راك تشوف البنانه كيف دايره. بسم الله، ها شت البنانه هرباس، شت البنانه كيف تجي داير مروكي، مروكي، شت البنانه كيف تجي داير، ها ب 20 mille، ها تاع كوستاريكا. ها شفت البنان كيفاش يجي داير، شفت البنان، ها هو الخير، ها بنان الموت من نيتكم صح. انا حلبتكم فوق اللازم واخر تحلاب، اخر تحلاب ليكم خاف. مروكي، ها واش كاين فما راس الحكاية تاع البنان وغيرها. هذا deuxième تحلاب وخلاص تحلاب. ها ما نزيدوش نحلبوك بلي واش عندنا فاكهه، واش disponible، واش كاين، واش ما كاش، واش ياك. هاك البنان المروكي، هاوليك هاك البنان. شو البنان كيفاش يجي داير، شوف شوف. ما ناكلوش برك، حنا اسياد حنا. حنا لو كان يجيب، كون ما يجيبش بنانه كيما هذه هكا دايرة بهذا الطول و la griffe تاعها منين جايه، كيفاش داخله، وين واصله وكاع، ناكلوهاش، لا ناكلوها. بصح حبه بطاطا، والله غير حبه بطاطا، وجايبه ودينا هاو بنان، وفتح ال sachet وفتح الاخر ثابت jus تاع البنان هذاك ماشي. يا حي، هيا جيب لي مروكي، جيب لي حبه بنان كيما هذه عندكم في المروك يا خويا. سلام ورحمة الله. جيب لي هكا داير البنان، هكا هكا بنان عندك هكذا يا خويا. سلام ورحمة الله وبركاته. خي قومي راضيين بالعبودية، راضيين زيدوا تتحداه l'Algérien في الخير، الخير اللي طايح الجزائر ربي عالم. هذه ذي البلاد مسقيه بدم الشهداء، هذه صواتو ما نتفهموهمش تما، الله راضي عليها دنيا واخرى ياك، الخير يتدفق عليها. نكونوا في الازمات كاع وكاين حنا البنان ما نغزروش فيها. باك شفت مغاربة يتجبد موز، يجبد موز، حسيت واش فين الجيعانين هذو؟ واش بيهم هذو الجيعانين؟ عم يهضروا على البنان، على الموز، علاه؟ grave على بالك. كل بلا، كل بلا المروكي، كل بلا. خوتي، المرة الجاية قصف جديد ان شاء الله لهذو ابناء اسرائيل لايت، وما نزيدوش نحلبوهم ب les prix وكاع. راني فاهم خوتي، حلبناهم بزاف المرة اللي فاتت، حلبتهم مع الحليب كيما قلت لكم، قالوا لي ودي تفاهمت مع مول الحانوت. دوكا البنان ça dépend شحال يقولوا لنا. Mais grave، حبه بطاطا تاكل وتوري فيها، حشمت انايا يا صاحبي. وذاك sachet داير فيها، عطالك فيها sachet transparent، حنا نجيبو فيه الخبز. هذاك sachet خويا، sachet تاع البنان، البنان اصفر يجي sachet اصفر خويا ياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. Les acteurs تاع ولاد الحلال قال لك راهم هنا خويا.